بتستعجل تشوف نتيجة تركيباتك؟ الحاج أحمد أبو جميلة بيجاوب على السؤال ده من واقع خبرة سنين. شاهد الحلقة كاملة دلوقتي على اليوتيوب. يا حاج احمد، بالنسبه للتركيبات، بما ان احنا لسه في باب التركيبات، لو ادينا نصيحه، ولو شيخ اللي هو يدي نصيحه لاي هاوي هيبتدي في التركيبات بتاعه الانجليزي او الانجليزي الهجرومو، الهاوي ده هيبقى محتاج كام موسم او في الجيل الكام يظهر معاه الانتاج المطلوب عشان يقدر اللي هو يقيم نفسه انا ماشي صح، ولا لازم اللي انا عملت حاجه غلط فلازم اللي انا ارجع؟ هو اشتغل خد التعليمات اللي حضرتك قلتها، او اشتغل على التركيبه في الجيل الكام، او بعد فتره قد ايه يقدر اللي هو يقول خلاص انا المفروض يبقى ظاهر معايا الانتاج اللي انا مستنيه او متوقعه؟ فاكر لما قلت لك اللي جايب دكر انصاص وشاف انتاجه وكمل في الانتخاب هيطلع ايه ويلاحظ ايه؟ تمام. انت القصه من الانتاج بتاعك اكتر واحد تقدر تحكم انت طلعت قدام ولا رجعت ورا. يعني امتى مثلا اعمل ستوب كده لنفسي واشوف العصفور اللي انا وصلت له لا، انت دلوقتي؟ لازم تعمل كده في كل عشه تنتجه. كل عش لازم اللي انا اجيب العصفور اللي قبليه والعصفور اللي انا اي انتجته تركيبه بقى، اي انجليزي كريست تركيبات هجروب، لكن ما استناش مثلا بعد جيل 2 لكن 3 وارجع اقيم نفسي. بعد جيل 2 3 لو انت فاهم الخطوات. يعني انا بقول لك دلوقتي ايه، ذكر انجليزي اللي انتهى هجروم وهديك عصافير قرع انصاص ملهاش لازمه. ملهاش لازمه من وجهه نظر مين؟ اللي مش فاهم. لكن انت بالنسبه لك فاهم التركيبه، فالعصافير دي ليها شغل معاك. العصافير دي اغلى عندي من اي عصافير. بالظبط. خلي بالك يعني انا بالنسبه لي جيل الكريست بريد ده بيبقى اغلى عندي، ولما باجي اخرجه مش بديه لاي حد. بديه لحد انا عايز اخدمه عشان يطلع عصافير جامده، لان انا ببقى عارف انا منقي الذكر ازاي ومنقي النتايه ازاي، وعارف دول سبليت عصافير شكلها ما هو افهمك حاجه. امسك الذكر الانجليزي اللي انت هتشغله وامسك النتايه الفله اللي انت هتشغلها وغمض عينيك وتخيلهم الاثنين عصفور واحد. خلاص انت جبت ده بعد 5 سنين انت هتوصل له ان شاء الله. فانت بتدي للهاوي كده لو مشيت صح، ما وقعتش في خطوه من الخطوات وما رجعتش ورا. خلينا بس نعيد المشهد ده تاني. عندك ذكر انجليزي وعندك نتايه فل، غمض عينيك وتخيل الاثنين عصفور واحد. مش ده اللي بتتمناه؟ تمام. لو انت ركبت صح 3 مواسم وممكن تشوف حاجه قريبه من كده. لو انت اشتغلت بالطريقه اللي انا قلتها لك دي، اللي هي انا اشتغلت عليها كده فطلعت معايا العصافير اللي انا طول عمري بحطها للناس او بفرجها للناس. تمام. هو انا كنت شغال بالطريقه دي، فانا مش بشرح لك حاجه حد قالها لي، انا بشرح لك اللي انا جربته، حاجه انت جربتها اوريدي، وجربت ان انا اديهم لبعض عشان اشوف صح ولا غلط. فاكتشفت انه غلط، بفضي العصافير من اللي انا عملته في الاول. لا، انا محتاج ان انا اثبت الاول. فالنتائج وحشه على طول خط الشغل، لو اديتهم لبعض النتائج وحشه على طول الخط. لكن لو دول جوزتهم لكريستال حلو كده، لا جوزتهم لفلل القرع، دول جوزتهم لفلل وخدت الانتاج اديته لبعضه، هتشوف فلل باحجام. طب اصبح القرع دول ما لهمش لازمه عندك انت، فهتروح جايب حد عايز يشتغل ينتج فلل احجام، هتقول له خد العصفور ده اديه الفلل. فانت كده خدمته واديته عصفور سعره مش غالي، وهو واخد عصفور يعتبر شبه اللي احنا نقول عصفور وسعره نص، انت ممكن تديه له هديه. مم. بس هو في الاخر لو اداه الفلل عصفور قيمته عاليه. ليه بقى قيمته عاليه؟ ارجع اقول لك غمض عينك تاني وبص العصفورين مع بعض. بص بقى العصفور النص اللي تعبان اللي مش عاجبك ده، شوف مواصفات الذكر الانجليزي الاب وشوف مواصفات النتايه الانجليزي الفله الام جوه الذكر ده حتى لو انت مش شايفه. انت مديله عصفور شايل الذكر ده انت ممكن الدم اللي تديهوله هو مفتاح انك تستدعي منه كل اللي جواه. على حسب قوه الدم اللي انت بتديهوله هيستدعي كل اللي جواه. رحت مديله فله ثابته جيل ورا جيل ورا جيل، هيروح مطلع لك كل اللي جواه. طب رحت مديله حته كريست انجليزي، هيروح مطلع لك كل اللي جواه. طب اديته حته كريست انجليزي بفلل، هيروح مطلع لك مواصفات من الذكر الانجليزي ومواصفات في الفله، يبقى الانتاج احسن على حسب الجوازه بتاعته. انت هتقدر ان انت تطلع انا بقول لك تركيبه اللي ما عندوش خالص. لكن انت لو عندك معطيات وعندك بيبان كتير انجليزي وكريست وفلل، انت 3 مواسم هيبقى عندك عصافير جامده. روح قاعد تغمض عينيك دي. خلي الحاج احمد كواليس بقى، انت عارف هتقطع الكواليس دي وتبيعها بالسوق السوداء. وما زالت رحلة الكابتن في عالم الهواية مستمرة. هدفي دايما مربي فاهم. الكابتن أحمد عادل.